إذن النوع الرابع صبر بسلب فعل، وهو أن تمنع عن فعل شيء قسرا فتتحمل أذى ذلك ومشقته وتنتظر فرجا لتقوم بما تنوي القيام به من فعل أو دور، كالصوم مثلا، فأنت فيه ممنوع عليك فعل الأكل والشرب وغيره، وإن كان المانع شرعيا، وإن كان صبرك مرغوبا فيه. ومن صوره الأخرى وأقسى درجاته الحبس والسجن، وأفضله أن تنوي أن هذا التحمل على الأذى والمشقة لله وفي طاعته، فالنية شيء مهم في الصبر إسلاميا، وإن كان الصبر خلقا وسلوكا حكيما لعموم البشر، فإن استطاع صابر هذا النوع أن يفعل شيئا ما حميدا خلال منعه أو حبسه، سواء كان المانع شرعيا أم غير شرعي، فعليه ألا يقصر في ذلك، لأن الإنسان بفطرته مولع بالحركة والفعل مجبول عليهما. ولذا فإن الصابر الحقيقي لا يعدم الحيلة في التحول من فعل ممنوع في حبسه إلى سواه من التزام بالطاعة أو الدعوة أو غيرها، يعني أن يتحول هذا النوع الصابر بسلب فعل إلى صابر على فعل، يتحول من أنه صابر بسلبه فعلا كان يريد أن يقوم به، إلى كونه صابرا على فعل يستطيع فعله في هذا الحبس أو السجن أو المنع. إذ قال يوسف في البيان القرآني: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. وكذلكم كانت رسائل النور تنتشر في سجن الرباني المعاصر الشيخ سعيد النورسي رحمه الله إلى الناس على أيدي سجانيه الذين ماونا في هدايتهم، فتحول من صابر على فعل مسلوب إلى صابر على فعل مقدور عليه. النوع الخامس صبر بلا فعل، وهو امتناع عن الفعل وتوقف عن العمل في انتظار غير محسوب، كالذي ترك الماء يغلي حتى جف، وفي توقع أمر لن يحدث، وتوهم فرج لن يأتي، وتخيل نجدة لن تسعف، وقد تأتي الفرص فلا تغتنم، فهو هدر للزمن. وأسوأ درجاته عجز عن الفعل وخواء في التفكير بلا نية أو بنية غير صادقة أو برغبة منحرفة، فيتوهم نفسه صابرا محتسبا، إنما هو عاجز أو عاطل أو مشلول الفكر والحركة. وأظن أن هذا النوع فاش في المجتمعات المتخلفة التي تتذرع بمقولة الصبر لتغطي بالشعور أو باللا شعور، بالإدراك أو بدونه، عجزا وسوء فهم وقلة حيلة. والغريب التواصي بهذا النوع من الصبر، وهو مجرد انتظار وسكون وإدامة الوقت أملا بحدث ما، وهذا ما ألمحت إليه آنفا من هذا المفهوم الملتبس مع التواصي بالصبر المقصود في الآية. إذن التبس هذا المفهوم بالفهم المقصود من الآية، والله أعلم هذا ما أردت قوله. فالناس دائما تذكر على الصبر التوقفي أو الانتظاري، وهو أقبح أنواع الصبر. الصبر فعل، ولذلك نريد إزالة هذا اللبس، ونريد تأكيد على جوهرية الفعل في الصبر. إنه صبر ذميم، بل لا يسمى صبرا إلا مجازا، لأنه مضيعة للوقت وتعطيل عمل. فالصبر الحقيقي الجميل لا يتناقض مع الالتزام بالوقت، بل يدخل في معادلته، لأن الكون كله محسوبة حركاته وسكناته في تكوينه
فكيف لا يكون التكليف فيه محسوبا؟ وهذا يفضي إلى الفقرة التالية: أضداد الصبر وأركانه. للصبر ضدان: الضد اللغوي المعروف وهو الجزع والضجر، وهذا الضد يظهر في التوقف والانتظار. أما الضد الثاني فهو التهور والتسرع، ويظهر هذا في العمل. إذن للصبر ضدان باعتبار الصبر توقف وعمل. أما أركانه، أرى أن للصبر أركانا: أولا الوعي بالحالة والزمان والمكان وترقب الفرج المنشود، قال تعالى: وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. ثانيا تحمل الجهد والمشقة، قال تعالى: والصابرين على ما أصابهم. ثالثا الثبات على الموقف، قال تعالى: ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. وهذا العطف في الآية قد يفيد التعقيب على متغايرين أو الاقتضاء للمعطوف عليه، الأول يقتضي الثاني، أو الاقتران به. وفي كل الأحوال الثبات على الموقف ركن من أركان الصبر. رابعا بالنسبة للصابر المسلم قد يضاف ركن أساسي وهو النية، إنما الأعمال بالنيات، أي أن يكون الصبر خالصا لوجهه تعالى، إذ قال: والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم. إذن الصبر ليس كسلا أو عجزا، وإنما هو مسألة هادفة. وألفت إلى أنني أتحدث هنا فكرا لا فقها، وأتحدث عن الصبر المثالي بأنواعه المذكورة، وقد يضيف أحدنا ما يراه من أنواع أو أركان أو أضداد، وهو ليس حكرا أو قصرا بما قلت، والله أعلم. الآن ننتقل إلى الصبر كوظيفة علمية عملانية في العصر الحالي. في عصرنا الحديث عني العلم والتكنولوجيا بالدقة الزمنية للحصول على الكم الهائل والجودة العالية، ويتجلى الصبر في ذلك بوصفه توقفا محسوبا، وبوصفه مداومة على العمل. ونرى ذلك في مثالين مهمين: المخطط الشبكي في ميدان التخطيط، وخطوط الإنتاج في ميدان الصناعة، وكلاهما يعتمدان على العمليات المتعاقبة والمتوازية والمتداخلة. لن ندخل في عمق الاختصاص، إنما بإلمام بسيط: المتعاقبة أو المتسلسلة هي الأعمال الناجزة في أزمنة متتالية، يعني يبدأ العمل الثاني حين ينتهي العمل الأول. المتوازية هي الناجزة في زمن واحد، سواء كانت تبدأ مع بعض وتنتهي بتفاوت، أو تنتهي مع بعض وتبدأ بتفاوت. المتداخلة هي أعمال تجمع الصنفين المتعاقبة، هناك أعمال متعاقبة متسلسلة، وهناك ومعها تمشي أعمال متتالية. بالنسبة للخط الأول مثلا تكون عمليات متتالية، بالنسبة للخط الثاني مع الخط الثاني تكون متوازية، وبالتالي هنا حصلنا على التداخل. المخطط الشبكي هو رسم تخطيطي يدل على الزمن الكامل الذي من خلاله نقوم بعمليات محسوبة بدقة زمنية افتراضية وجودة عالية، ضمن توقفات محسوبة بدقة بالتسلسل والتوازي والتداخل لمختلف عمليات تشكل هذه شبكة مخططة. مثال: جدول زمني لبناء ضاحية سكنية، بروسيجر عمل لإصلاح محطة تصفية، خارطة طريق لحل قضية ما. أما خطوط الإنتاج فتعتمد على تجريب الزمن الحقيقي لكل عملية بشرية متقنة أو آلية، مع تدريب العناصر على إنجازها التام، واختبارهم وتسجيل الأزمنة بدقة، وحساب التوقفات البشرية والآلية الاضطرارية والمتوقعة لإنجاز
أعمال أخرى ضرورية، ثم معرفة العمليات الأطول زمنا لتعبئة العمليات الأقصر زمنا فيها، وباستخدام أمثل للتسلسل والتوازي والتداخل، فنحصل على خطوط إنتاج تقوم بعمليات مختلفة متكررة ضمن أزمنة مدروسة. ففي حين تتوقف بعض العمليات تنطلق عمليات أخرى، ولا جدوى اقتصادية لها ما لم تكن الكميات المنتجة كبيرة أو بالجملة كما يقولون، وهذا واضح حتى لدى ربة المنزل حين تقوم بطهو أو طبخ كمية كبيرة من الطعام لأشخاص كثر وبأدوات كثر وعاملات كثر ليكون أقل ضجرا وتكلفة وأكثر جودة ولذة مما لو طبخت لعدد قليل. وهذا يؤكد ما ذهبنا إليه من فضل الجماعة في التعاون والعمل. إذن هو اقتصاد، يعني هو خطة اقتصادية. هذه الخطة الاقتصادية إذن الصبر يدخل بوصفه فعلا وبوصفه توقفا محسوبا، يدخل في عمليات معاصرة دقيقة محسوبة. إن التقدم الهائل للبشرية لم يكن ليحصل لولا التخطيط الدقيق في حساب الأعمال والتوقفات، ولذا فإن ما تدعو له الحكمة البشرية وعلى رأسها حكمة القرآن من الصبر يبرز وظيفته وأهميته دينا ودنيا، من حيث المثابرة على الفعل الحميد وانتظار نضجه بحسبان. صبر الرسول صلى الله عليه وسلم. من البديهي أن نقول إن أعلى نموذج صابر في البشرية هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء، باعتراف حكماء البشر من أنه كامل في شخصيته وسلوكه وفعله، فضلا عن تزكية القرآن له. فقد عانى ما عانى قبل بعثته من صبره على أذى الآخرين وصروف دهره، وعانى في مثابرته على أفعاله الحميدة، فكان فعله وتوقفه في الأوقات المثالية الحكيمة، فلم يكن متسرعا ولا عاجزا حاشاه، بل صابرا مثابرا. كان فعله في الرعي وتأمين القوافل التجارية فعلا حميدا محسوبا ناجحا بأمانة وصدق ودقة، وفي مداومته على التعبد في غار حراء سواء بسواء في العمل الدنيوي والعمل الديني، كلاهما فيه الصدق والأمانة والنزاهة والمثابرة والانتظار المحسوب والصبر بكل معانيه، سواء بسواء. لم تدفعه رغبات نفس ولم تثنه خشية بشر. وبعد بعثته صلى الله عليه وسلم فحدث في صبره ولا حرج، ويكفي أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة بصبر وثبات، برغم ما أطلعه الله عليه من علوم وأخبار، فما كان منه إلا أن التزم تنزلات وحي ربه وفق أزمنة محسوبة من لدنه جل وعلا. والحديث عن المصطفى يطول. الآن الله الصبور جل وعلا تقدست ذاته وتنزهت صفاته عن كل شبه أو مثل أو كل فعل بشري أو منفعل، مطلقة كاملة بلا مقابل من عدم أو خلل. وأما مجلى صفاته علينا وفق ما أضأناه، في مجال صفاته علينا وفق ما أضأناه تتجلى صفته الصبور في اعتبارات. فباعتبار دوام الفعل فالله منعم متفضل لا تنقطع نعماؤه، وباعتبار الإمهال فهو يمهل عباده ويمنح فرصه وينفح نفحاته ويديم عاداته، وباعتبار حكمة الحركات والسكنات فهو محكم الموازين بالقسط،
يدبر الأمور بحسبان دقيق، وكل شيء عنده بمقدار، فلا مجال لمضاهاته في حكمة القبض والبسط، يرحم عبيده ويرأف بعباده. هو خالق الزمان وعالم أسرار المكان وغيوب الأكوان، فما من صبور على خلقه إلا، وكل صبر ممن سواه سطر في صبره. صدق بيانه خلقكم وما تعملون، تنزه عن منفعلات المشقة والجهد وتحمل الأذى. الخلاصة: إن الصبر كما أراه خلق وسلوك وتوقف وعمل، وهو فعل إيجابي حميد مشفوع بالجهد والمشقة، وتوقف محسوب بدقة، يهدفان إلى خير بشري. فإذا كان بنية خالصة لله فهو صبر إسلامي محض، وإلا فهو خلق بشري نبيل، ضده تهور مذموم، وخلافه عجز وشلل وعبث. هذا وأرجو أن نكون قد تواصينا بالحق والصبر في هذا العصر، والحمد لله رب العالمين، وشكرا على صبركم وحسن استماعكم. أخوكم عبد العزيز قطب الدين الحامدي.